يا ابوي فاضل بس بنت محمد وبنت عبد الله بس، اخر اثنين بس، كان بناها بنيها ادوني ابوي وراح معاي. طلقها يا ولدي، تطلق امك، والله انا خاطفه من البيت ده انا وابرقها معاك 52 بيت ابنك يا ولدي، انا تاني امشي معاك؟ والله ابوي عملت شيء لكن بنضطر بمشي براي يا ابوي. خلاص يا ولدي قوم اتوكل امشي، ان بنك يا ولدي تعالوا كل واشرب، النزعاك يا ولدي ليه قدام. خلاص يا ابوي بعد تزعاني على الاقل تاني بيعني في السوق يا ابوي، خلاص بمشي براي. بسم الله ان شاء الله اجي برا كده. انا اشوف بيت عمي عبد الله. مرحب مرحب يا عمي عبد الله، مالك؟ منو في الباب؟ هذا معك وتهجو. هاجو. الفنان الشهير وتهجو باغنية النار ولعت. ولعت العافية. العافية، بس دار ناس بك عمي عبد الله. تناسبني انا؟ هاي. بناتي كلهن عرسوين. عرسوين؟ هاي. خلاص امي قاعدة؟ دار بها شنو امين؟ دار اعرسها. تعرس امين؟ والله ما الباب ذاته ولا معروف ترباس وين، لا معروف ينفتح منه. والله الجنة ذاته كل مرة يجيب لنا في نصايب. والله الجنة ده قروش السعودية كملت كده كان جايب لنا بقرات ساخر لنا. ده الشغل ذاته ما ينفع معانا. والله انا لا بينفع معاي لا بفتح. قال يرجع. عم عبد الله يده ثقيل والله، تقول دارني بحجر. نمشي لعم محمد. الله يا عمك اللعم انا ضربني ضربه هسه قلبي لسه يدوب. انا اشوف عمي محمد ده. بابا عم محمد. مرحبا والله، يلا طيب. الزول ده إني حسبته واختلفت معاه بنته، ها بيمسكني بكسر عظامي. تفضل لا جوا. يا جل شد حالك تخش لا جوا. خش. تفضل جاي. تفضل يا زول. زيد فضلك. يديك العافية. عافية يا جنى. عافية يا عم محمد، جايك في موضوع خير. خير ان شاء الله. والله يا عم محمد من الله غير كده انا جايك دار اناسبك. ايه انت ود منو شغال شنو؟ انا وتهجو وشغال فنان مشهور باغنية النار ولعت. وتهجو ومشهور باغنية النار ولعت، كده سمعنا اغنية النار ولعت دي. اسمعك لا طوالي. يا محمود النار ولعت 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 ولعت. خلاص خلاص يا ولدي، لكن اغنيتك حقت النار ولعت سمحة، لكن بنتنا داير سعاية. داير ازعايه؟ انا ابوي زاد وقال لي لو ما لقيت لك بيت انا زاد ابوي قال داير يزعاني.